امي اخذتني لصحن حيدر ازور. امي اخذتني لصحن حيدر ازور، من زغر نحن الامام نطيعه. انا سني واعشق اولاد البتول، وانا سني وربعي كلهم شيعه. امي اخذتني لصحن حيدر ازور، من زغر نحن الامام نطيعه. انا سني واعشق اولاد البتول، وانا سني وربعي كلهم شيعه. ما نبيع احنا امير المؤمنين، وعلي ما يحتاج منا دميعه. اللي يتبع منهجه يحب الجميع، علي اسس مدرسه بتشريعه. وعلي ما بنطاع ظالم ولا يوم، وعجزة اصنام الظلم تركيعه. وعلي سيفه ما يحد على الضعيف، وقل لي يا مؤمن سعب ترويعه. وعلي حذرني كثر من القطيع، لا تدنس ثوبك بتلكيعه. وهسه صار الدين سلعة انتخاب، وكلها على المنبر اجتنا الذيعة. بغزوة الخندق شفت نفس الحليف، وثار من ذاك الجذر ترفريعه. حذروا يا عالم هذول السارقين، سرقوا الميت قبل تشييعه. احنا ما نكره بعضنا من زمان، والجسد صابر على تقطيعه. واحنا شفنا الضيم واشكال الضلال، من اجى بريمر شخط توقيعه. والنوية اليوم حفنة من السنين، ننتخب اجرب بعد تلميعه. العلينا تسلطوا منهم يصيح، الفقير الكرسة وتجويعه. الطائفية فكر ايتام الاحزاب، البيت واحد واشتهوا تصديعه. وصار هذا البلد مضرب بالفساد، والحرام بدارنا تصنيعه. واني وانت اصواتنا خلقت ذليل، واني وانت اصواتنا خلقت ذليل، وساهمت وياك في تشجيعه. ورحنا كلنا في خبر عاش الزعيم، نروح فدوة للي ذمته وسيعه. وزع الظالم على الكل الهلاك، وعاشت ايده عادل بتوزيعه. الشعب محتاج حزمة من الدروس، هذه مو مودة ولا تقليعة. كاف نمنح غيرنا حق المصير، صلب هذا الشعب في تنويعه. وهسه إلنا العبرة من هذا اللي صار، والوطن منهم يجب ترجيعه. ايدي بيدك ننتخب بس الشريف، ونكشف اللي حاولوا ترقيعه. العراق يريدنا بظله نعيش، اخوان كنا وهالوطن منبيعه.